يمعة حبيبي تعال بتكلم معك. لو سمحتي توكلي على الله، خليني اشوف رزقي. حبيبي الشارع فاضي وماكو احد، تشوف رزقتك شلون. رزان تفضلي روحي لاهلك. اذا ما جيت معي راح انزل واقعد معاك، فاهم ولا لا؟ رزان ركبي سيارتك وحركي. انت ليش كلمني كذي؟ انا ايش سويت لك؟ ما ترد على اتصالاتي وحقرني طول الوقت يا يمعة، ليش؟ ليش؟ الله يخليك، اذا لي معزة بقلبك روحي، انا وقفتك بالشارع مو حلوة. لا، رد على اسئلتي اول. يا بابا خلاص خلاص، كافي كافي مشاكل، كافي هموم، روحي اتركيني بحالي. يعني خلاص كل واحد منا يروح بحاله؟ هذه نهاية العلاقة يعني؟ يا يبا ايش تبيني اسوي؟ انتحر؟ اصير ارهابي؟ اشيل بسطتي وبسط عند باب بيتكم؟ يا يبا روحي روحي يبا، اليوم الاسود شفتك فيه وعرفتك، تركيني بحالي الله يخليك. يمعة انت شو تقول؟ يعني خلاص كل هذا كان وهم، حبنا كله كان وهم؟ اي يبا انا وهمتك وخدعتك وضحكت عليك ونافقت ونصبت، واليوم الاسود اللي شفتك وحبيتك فيه زين. وتفضلي الحين يا حلوة روحي حق اهلك، اهلك حيطبطبون عليك ويدلعونك ويدارونك ويشوفون شنو تبين ما تبين، وخلي عبد الفقير يترزق الله بالبنك. تفضلي يلا. اخ اه تفضلي تفضلي. هد ايدي. اي okay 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 وخر عني. okay تفضلي ركبي ووخر عنك على كيف. هد ايدي. تفضلي.